السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ونهار جديد. هذا الفيديو صورته البارح واليوم عاد نحطو لكم. صورته البارح الجمعة واليوم السبت عاد ننزلو لكم. عاد كتاب والله العظيم ما ساليتش باش نحطو. المهم ماشي مشكل. هنايا لقيتوني الجمعة درت كسكسو وبغيت نشارك معكم النهير ديالي. ساعة ما كتبش نحطو في نهارو، كان مشى الحال وخليت حتى اليوم السبت. ايوا اليوم ان شاء الله كتاب ننزلو معكم. لقيتوني كندير كسكسو هنايا، طريقه الكسكسو ديالي. كسكسو كلشي تبارك الله كيعرف يدير كسكسو ما شاء الله، كاينين اللي ماهرات منهم كنتعلموا. هنا لقيتوني درت الطنجره، درت فيها الحمص، مطيشه محكوكه، الربيع عندي محزوم يعني مربط، الملحة طبيعة الحال، الابزار، سكينجبير، الخرقوم. انا كنقول لكم كلشي مزروب، يعني بلا ما نبقى كل حاجة عاد نذكر لكم السمية ديالها. او كنجمع الكل في الطنجره ورديته يتشحر. والمهم اخوتي غير قبلوا عليا اليوم في هذا الفيديو وصافي. خليكم مع الفيديو. كما كتشوفوا هنايا مرحلة بمرحلة، وخليكم معايا وما تنساونيش، الله يجازيكم بخير، ما تنساونيش بالدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم. الله يسهل عليكم، والله الا لبيكم نتوما كان مستمرة، ما والله زعما ما كاين والو. هنا درت طريفات ديال الدجاج، يعني كل واحد كيدير على قد الجهد ديالو وعلى افراد العائلة، يعني حنا جوج الناس تبارك الله. هنايا لقيتوني كنخلط الكل باش يتجانس مع بعضياتو، وغنردو يتشحر وعاد غنضيف البصله. يتشحر شوية وعاد نضيف عليه البصله ونردو يطيب. بعد ما يطيب لي بطبيعة الحال داك اللحيمات غادي نزولهم ونخلي الباقي يطيب. هنا زدت الزيت كندير عيني وميزاني، سبحان الله ما عنديش مع العبار، ما كنعبرش، كنخوي من القرعة للطنجره. ودائما هنا جبت القصريه ديالي، رديت الكل يتشحر حدايا، وجبت القصريه ديالي باش غادي ندير الكسكسو. باش غندوز دابا للكسكسو. هنا ضروري كندوز يدي فيه انا، واخا نكون نقيتو كلشي كندوز يدي عاوتاني. هنا كندير الزيت، غندير الزيت وندخل فيه داك الزيت مزيان باش ملي كندير له الماء ما كيتعجنش، كيجي زوين. هنا غنبقى مستمرة كندخل فيه الزيت مزيان، ومن بعد غادي ندير غنرش له الماء، غنرشو بالماء مزيان عاوتاني حتى يبقى الماء من الفوق. هانتوما تشوفوا معايا، وراه ما كيتعجن ما حتى شي حاجة ملي كيكون دخلت له الزيت مزيان في الاول. دابا هنا كنرشو بالماء، يعني نرشو مزيان بالماء، ما كنشطرش مع الماء بمرة كما كتشوفوا باش يفزق. هانتوما باقي غنزيدو الماء. ومن بعد غادي نخليه يشرب، تيشرب ليا هاد الماء مزيان، وغادي نرجع ليه باش نردو يتفور. التفويره الاولى كنت نقول لكم الثانية الاولى. هانتوما خليته هنا يشرب، وغادي ندوز نحط الخضرة ديالي اللي غادي نخضر بها. هنا الخضرة ديالي بسيطة عادية، المكور، القرعة الحمراء، اللفت، القرعة الخضراء، خيزو، واحد جوج حارات. غندوز نقيهم، نقي هاد الخضرة ونغسلها ونرجع معاكم. وبطاطا حتى هي راني ما حطيتهاش هنا، حط جوج حبات البطاطا اولا 3 حتى هي ما حطيتهاش. غادي نقي هادشي ونرجع معاكم. اللحم ديالي مع داكشي هو تشحر، غنزيدو البصله ونزيد الماء وندير الكسكسو ديالي يتفور التفويره الاولى. بطبيعة الحال الماء كنديرو سخون، يعني ما كنديرش الماء بارد. دابا الماء راه برد، يعني ما بقاش سخون. كان شحال هذه الحرارة، دابا راه شوية تبارك الله تبرد الحال، برد الحال، ما بقيناش ولينا كنسخنوا الماء. هنا درتو يتفور التفويره الاولى. هنا نقيت الخضرة ديالي وغسلتها. من بعد ملي غادي نحيد الدجاج ديالي اللي طاب، حيت الدجاج دغيا كيطيب، غادي نزولو وغنبقى نضيف الخضرة، يعني اللي كطيب في الاول دغيا غادي نخليها، واللي كتعطل في الطياب غنديرها في الاول. هنا الكسكسو ديالي راني خويته ورشيته عاوتاني شوية، درت له شوية د الماء مع الملحة، حيت الكسكسو معروف ما كتكونش فيه الملحة. درت شوية د الماء فيه الملحة ورشيته عاوتاني وخليته شوية. هنا طاب لي الدجاج ديالي، حيدته، بقى غير الحمص. غنضيف عليه الخضرة اللي كتعطل في الطياب، ونبقى كنضيف الخضر شوية بشوية. هنا الخضر ديالي كاملين، يعني راني تقريبا ضفت كل حاجة، كل مرة ملي كيدخل الطياب لواحد الخضرة كنضيف الاخرى. هنا ضفتها كاملة. هنا التوفيره الاخرانية. ايوا كما كتشوفوا الكسكسو ديالنا اخيرا هو وجد، ولقيتوني كنحط لهم كيقول لك راه حنا فينا الجوع، عتقي دغيا. المهم هذا هو الكسكسو ديالي، وغير قبلوا عليا. هنايا راه عرفتو التليفون كنصور به كيطلع فيه داك الدخان ديال الطنجره مضبط الحالة. مضباب لي التصوير. هو المهم كما كتشوفوا هنايا انا كنستف الخضيره وما كنخليهاش انا كترون، كنخليهاش حتى كترون. المهم الكسكسو ديالي هو هذا، بسيط بسيط وغير قبلوا عليا وصافي. وحتى الفيديو اخر ان شاء الله، وبسلامه عليكم.